بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دائما مع تمارين الوحدة الأولى المتابعة الزمنية. اليوم عندنا التمرين هذا خاص بالناقلية. راح ندرسوا التفاعل التام تاع المركب العضوي هذا السائل C4H8O2 مع هيدروكسيد الصوديوم مع HO- شريط الهيدروكسيد. النواتج عندنا C2H3O2 ناقص الشريدة هذه زائد C2H6O. إذا هذا التفاعل تام. بالنسبة للمعطيات اللي عندنا هنا HO- متفاعل محيط، HO- متفاعل محيط. حنا رايحين نعالجو الجزء الخاص بالناقلية فقط هنا. وعندنا حجم المزيج في حجم المزيج، و سي زيرو هذا هو التركيز تاع لانا بلس HO-، المحلول المائي لهيدروكسيد الصوديوم. عنده الحجم سي صفر، والحجم تاع لانا بلس HO- كيف في عندنا 1 مليمتر فقط من C4H8O2، وبالتالي حجم المزيج هنا هو في حجم في توتال. بالنسبة للسؤال الأول هنا هاو يطلب منك انشئ جدول التقدم. السؤال الثاني اكتب عبارة الناقلية النوعية سيغما زيرو للمزيج قبل بداية التفاعل بدلالة سي صفر ولوندا نا بلس لوندا HO-. السؤال الثالث اكتب عبارة الناقلية النوعية سيغما فينال للمزيج عند نهاية التفاعل بدلالة سي صفر لوندا نا بلس لوندا C2H3O2 ناقص الشريدة. السؤال الرابع بين أن التركيز المولي لشوارد الهيدروكسيد HO- خلال التفاعل يكتب بالشكل تركيز HO- يساوي سي صفر في سيغما تي ناقص سيغما فينال على سيغما زيرو ناقص سيغما فينال، حيث سيغما تي هي الناقلية النوعية للمزيج خلال التفاعل. ونروحوا لجدول التقدم. جدول التقدم هاو يمثل بالشكل هذا. أي معادلة كيميائية نمثلوا لها جدول التقدم بالطريقة هذه. هاو عرفناه من قبل في الفيديوهات السابقة. ها عندنا معادلة التفاعل التام هذا. الحالة الابتدائية تي يساوي صفر. كمية المادة الابتدائية تاع هذا نرمزو لها بالرمز مثلا N1. بالنسبة ل HO- هي N2 مثلا، اللي هي في نفس الوقت سي صفر في وهذا مازال ما تشكلش صفر. بالنسبة للحظة زمنية تي أو الحالة الانتقالية هنا N1 ناقص إكس، وهنا سي زيرو في ناقص إكس، أو عندنا الأعداد الستوكيومترية هنا واحد كيف، وهنا إكس. بالنسبة للحالة النهائية مادام التفاعل تم هنا معناها إكس فينال يساوي إكس ماكس، إذا N1 ناقص إكس ماكس سي زيرو في ناقص إكس ماكس، وهنا إكس ماكس، وهنا كيف إكس ماكس. العدد الستوكيومتري هنا واحد في النواتج. إذا هذا هو جدول التقدم. إذا حالة ابتدائية، حالة انتقالية، وحالة نهائية. السؤال الثاني هذا السؤال الأول جدول التقدم. السؤال رقم 2 نكتب عبارة سيغما صفر للمزيج قبل بداية التفاعل. إذا سيغما زيرو بدلالة سي زيرو لوندا أنا بلس لوندا HO- قبل بداية التفاعل، قبل بداية التفاعل. هنا باه نكتبوا العبارة تاع سيغما صفر لازمنا نشوفوا الشوارد الموجودة في البداية. إذا الشوارد
الموجودة في الوسط التفاعلي أو في المحلول قبل بداية التفاعل في اللحظة تي صفر، في اللحظة تي يساوي صفر، هي شاردة لانا بلس صوديوم، أو عندنا هنا في لانا بلس، وعندنا الأش أو موان شاردة الهيدروكسيد، شاردة الهيدروكسيد. هو مازال ما تشكلش الشاردة هذه سي 2 اش 3 أو 2 ناقص، مازال ما تشكلش. إذا نكتبو عبارة سيغما صفر تساوي مجموع لوندا إي إكس إي، تركيز الأفراد الكيميائية اللي موجودة في المحلول هذا تاع الشوارب. إذا عندنا أنا بلس لوندا أنا بلس في تركيز لانا بلس ابتدائي صفر زائد لوندا اش او موان في تركيز اش او موان صفر، سيغما صفر. إذا أنا بلس اش او موان عندنا حسب الشروط الستوكيومترية واحد هنا، وبالتالي من جهة تركيز المولي هذا أنا بلس صفر يساوي تركيز اش او موان صفر وتساوي سي صفر، التركيز الابتدائي هنا تاع المحلول المائي لهيدروكسيد الصوديوم. نعوضو بسي صفر في المعادلة بالتعويض، ومنه تصبح سيغما زيرو تساوي لوندا أنا بلس، نعوضو أنا بلس بسي صفر في سي صفر زائد لوندا اش او موان في سي زيرو كيف نخرجو سي صفر عامل مشترك، تبقى لنا لوندا أنا بلس زائد لوندا اش او موان، هذه هي سيغما صفر، هذه هي سيغما صفر الناقلية الابتدائية في اللحظة تي يساوي صفر أو قبل بداية التفاعل، قبل بداية التفاعل. إذا هذه هي سي زيرو، هذه هاو كتبنا سي صفر بدلالة سي زيرو، سيغما زيرو بدلالة سي زيرو، ولوندا أنا بلس لوندا اش او موان. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثالث هذا هاو يطلب هنا عبارة سيغما فينال بدلالة سي زيرو التركيز الابتدائي، لوندا أنا بلس ولوندا سي 2 اش 3 او موان. إذا هذه بالنسبة للحالة النهائية سيغما فينال، معناها نروحو للحالة النهائية تي فينال، هنا عندما تي يساوي تي فينال. كيف هنا بالنسبة للسؤال هذا راح نوجدو سيغما فينال، العفو سيغما فينال بدلالة سي زيرو ولوندا أنا بلس لوندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص. هذا هو السؤال هذا. نكتبو العبارة تاع الناقلية هذه في الحالة النهائية. نشوف دايما نروح نحدد الشوارد الموجودة في الحالة النهائية، في الحالة النهائية عندما تي يساوي تي فينال. ما هي الشوارد الموجودة في الوسط التفاعلي؟ إذا عندنا أنا بلس شاردة غير فعالة معناها خاملة لم تشارك في التفاعل، وعندنا سي 2 اش 3 و 2 ناقص، عندنا زوج شوارد. إذا أنا بلس هذه اللي ما شاركتش التركيز تاعها ما يتبدلش، هو نفسه التركيز الابتدائي. وعندنا هذه الشاردة هذه سي 2 اش 3 و 2 ناقص ولا سي اش 3 سي او موان، عندنا زوج شوارد. وبالتالي سيغما فينال في اللحظة تي يساوي تي فينال هي مجموع لوندا اي اكس اي وتساوي لوندا، نعوضو بالشوارد اللي كاينة، لوندا أنا بلس
في تركيز أنا بلس زائد لندا سي 2 اش 3 او 2 ناقص في تركيز سي 2 اش 3 او 2 ناقص. في الحالة النهائية هذه معناها فينال. إذن لدينا لانا بلس فينال، هاو التركيز تاعو ما يتغيرش على لانا بلس، شريطة غير فعالة، معناها هي نفسها القيمة الابتدائية تساوي سي زيرو وتساوي لانا بلس في الحالة النهائية فينال، هاو ما يتبدلش. بالنسبة لسي 2 اش 3 او 2 ناقص فينال، نوجدو العبارة تاعو بدلالة سي صفر. إذا من جدول التقدم لدينا كمية المادة النهائية تاع الشاردة هذه هي إكس ماكس ولا إكس فينال، مادام التحول تام إكس فينال يساوي إكس ماكس. إذن هذه عندما تي يساوي تي فينال. نعوضو بالتركيز، إذن تركيز سي 2 اش 3 او 2 ناقص فينال في في حجم المزيج يساوي إكس ماكس، بمعنى سي 2 اش 3 او 2 موان فينال تساوي إكس ماكس على في حجم الوسط تفاعلي. ومن جهة اش او موان متفاعل محل، معناه إكس ماكس هو سي زيرو في في. إذا مع إكس ماكس هو سي زيرو في في، حيث إكس ماكس هنا أو إكس ماكس تساوي سي زيرو في اش او موان متفاعل واحد، اش او موان متفاعل واحد، معناه كمية المادة تاعو الابتدائية النهائية صفر، بمعنى سي زيرو في ناقص إكس ماكس تساوي صفر. ومن بعد نستنتجو إكس ماكس هنا. نروح نعوض في التركيز تاع الشاردات، ومنه تركيز سي 2 اش 3 او 2 ناقص فينال اللي هو إكس ماكس على في تساوي سي زيرو في على في. نختصر في مع في، تبقى لنا سي 2 اش 3 او 2 ناقص فينال تساوي سي زيرو. ومنه كيفاش تصبح عبارة سيغما فينال هنا اللي هي مجموع لوندا إكس إي. إذا لوندا أنا بلس نعوضو لنا بلس زيرو فينال بسي زيرو زائد لوندا سي 2 اش 3 او 2 موان، نزيدو نعوضو هادي بسي زيرو ها ما يساويها بهذا سي زيرو نعوضو بسي صفر. سي صفر عامل مشترك، واش يبقى داخل القوات هنا؟ إذا لوندا أنا بلس زائد لوندا سي 2 اش 3 او 2 موان، هذه سيغما فينال. هاي عبارة سيغما فينال، هذا هو المطلوب. هاو كتبنا سيغما فينال بدلالة سي صفر لوندا أنا بلس زائد لوندا سي 2 اش 3 او 2 موان الناقلية المولية. هذا بالنسبة للسؤال الثالث. السؤال الرابع عبارة عن علاقة نبرهنو عليها، تركيز اش او موان تساوي سي صفر في سيغما تي ناقص سيغما فينال على سيغما فينال ناقص سيغما صفر، حيث سيغما تي هي الناقلة النوعية للمزيج خلال التفاعل، معناها في لحظة تي. هنا من خلال العبارة واش نلاحظو هنا؟ عندنا اش او موان وعندنا التركيز الابتدائي وعندنا سيغما تي وسيغما فينال وسيغما زيرو. إذا واش نحتاج هنا؟ نحتاج عبارة سيغما زيرو، هاو كتبناها من قبل. نحتاج عبارة سيغما
في لحظة تي كيف تاع المزيج هنا، ونحتاجو سيغما فينال. هذه العبارة تاعنا في 3، ونحتاجو عبارة علاقة تركيز تاع اش او موان في لحظة تي بدلالة التقدم. هادو عندهم علاقة بالتقدم وهذا عنده علاقة بالتقدم. إذا نقدروا نبرهنوا العلاقة هذه من خلال هذه المعلومات هذه لازم المعلومات لازم تكون حاضرة. إذا نكتبوا عبارة اش او موان بالنسبة لعبارة اش او موان هنا العفو. إذا هذه بالنسبة ل اش او موان، نكتبوا عبارة اش او موان هنا. إذا لدينا اش او موان هو كمية المادة في لحظة تي تاع شريط الهيدروكسيد على حجم المزيج. وعندنا من جدول التقدم ان اش او موان هذه هي سي صفر في في ناقص اكس على في حجم المزيج. هذا اش او موان في لحظة تي. نقدروا نكتبوا العبارة هذه اش او موان في لحظة تي تساوي سي زيرو في على في ناقص اكس على في. نختصروا في مع في واش يبقى؟ تبقى اش او موان تساوي سي زيرو ناقص اكس على في. إذا نروح نبحث على اكس على في هذه اكس على في، ومن بعد نعوضها هنا ونوجدوا عبارة اش او موان. إذا نوظف العبارة السابقة تاع النقية سيغما زيرو الحالة الابتدائية، سيغما تي في لحظة انتقالية معناها في لحظة تي، وعندنا سيغما فينال في الحالة النهائية. إذا نبحثوا على اكس على في واش يساوي. هذا هو المطلوب هنا، باه نعوضوه هنا ونوجدوا العبارة هذه. إذا لدينا سيغما زيرو هاو برهنا عليها من قبل هي سي زيرو في لوندا انا بلس زائد لوندا اش او موان، وعندنا سيغما تي او سيغما فينال هي سي زيرو في لوندا انا بلس زائد لوندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص، وعندنا سيغما تي الناقلية النوعية هذه تاع المزيج في لحظة تي الحالة الانتقالية هي لوندا انا بلس. إذا هنا في العبارة لازم نكتبوا جميع الشواذ سواء تفاعلت ولا ما تفاعلتش، سواء خاملة أم فعالة، نكتبوهم كامل في عبارة الناقلية. إذا لوندا انا بلس في انا بلس تركيز زائد لوندا اش او موان في تركيز اش او موان زائد لوندا سي 2 اش 8 و 2 ناقص في تركيز سي 2 نفس الشريدة هذه سي 2 اش 8 و 2 موان. هاو عندنا ثلاث عبارات الناقلية النوعية في الحالة الابتدائية في لحظة تي يساوي صفر سيغما صفر، في الحالة النهائية عندما تي يساوي تي فينال هاي هنا، وفي لحظة تي خلال التفاعل سيغما تي. من خلال العبارات هذو في 3 نقدروا نوجدوا نبرهنوا على العبارة هذه. هاو عندنا هنا سيغما زيرو وسيغما الفينال نعوضوهم هنا. إذا مادام عندي لوندا اش او موان هنا هاي لوندا اش او موان في سيغما صفر، وعندنا لوندا سي 2 اش 8 و 2 ناقص نقدروا نستنتجوها من هنا من العلاقة الثانية هذه. إذا هذه نسميوها علاقة 1 وهذه علاقة 2 علاقة 2. هاو من هنا نستنتجو اش او موان، ومن هنا نستنتجو لوندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص، ومن بعد نعوضوهم في سيغما تي.
الناقلية النوعية في لحظة تي. نقدروا نوجدوا هذا إكس على في، ومن بعد نعوضوا هنا ونوجدوا العبارة. ها نروحوا نكتبوا، هاو عندنا سيغما تي، نعاودو نكتبوها هنا. سيغما تي هي لوندا أنا بلس تركيز أنا بلس زائد لوندا اش او موان تركيز اش او موان زائد لوندا سي 2 اش 8 و 2 ناقص تركيز الشاردة و 2 ناقص سي 2 اش 3 سي 2 اش 3 عفوا سي 2 اش 3 سي 2 اش 3. هاي عندنا هنا سي 2 اش 3 سي 2 اش 3 ماهوش اش 8 سي 2 اش 3 او 2 مو. ها هذه هي الناقلية في لحظة تي. من جدول التقدم، من جدول التقدم نوجدو عبارة التراكيز هذه اش او موان سي 2 اش 3 او 2 ناقص. عندنا كمية المادة تاع اش او موان في لحظة تي هي سي 0 في ناقص اكس. نعوضو بعبارة التركيز، معناه تركيز اش او موان في حجم المزيج تساوي سي 0 في ناقص اكس. نقسمو الطرفين على في، نقسمو هذه على في وهذه على في، تروح في مع في، تبقى لنا اش او موان تساوي سي 0 في على في، تروح لنا في مع في تبقى سي 0 ناقص اكس على في. هذا بالنسبة لاش او موان. هذا بعد نعوضو هنا. نزيدو نروحو تركيز سي 2 اش 3 او 2 مو. ها كمية المادة دايما من جدول التقدم تاع سي 2 اش 3 او 2 مو 2 ناقص من جدول التقدم العدد الستوكيومتري هو واحد هنا، هو واحد، إذا يساوي إكس في لحظة تي. نعوضو بالتراكيز تصبح سي 2 اش 3 و 2 ناقص في الحجم في تاع المزيج، حجم المزيج تساوي إكس، ومنه سي 2 اش 3 و 2 ناقص تساوي إكس على في. إذا هذه في لحظة تي، في لحظة تي، هاي في لحظة تي تساوي إكس على في. إذا نعوضو هذه وهذه نعوضوهم هنا بالتعويض، تصبح عبارة سيغما تي تساوي لوندا، وعندنا من جهة أنا بلس، أو ما يتغيرش التركيز المولي تاعو، باسكو الشريدة هذه غير فعالة، يبقى ثابت هو سي صفر. إذا يساوي لوندا أنا بلس سي 0 زائد لوندا اش او موان. نعوضو كل تركيز بالمقدار تاعو سي 0 ناقص إكس على في، وهذيك زائد لوندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص فالتركيز المولي تاعها في لحظة اللي هي إكس على في. هذه العبارة نقدروا نكتبوها بالشكل هذا، ولا نعوضو قبل ما نعوضو بلوندا اش او موان ولوندا سي 2 اش 3 او 2. من العبارة هذه من واحد واثنين نوجدو لوندا اش او موان، ومن اثنين نوجدو لوندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص ونعوضوه. إذا هاو نعوضو إذا من العلاقة من واحد واثنين، من واحد واثنين لوندا اش او موان تساوي سيغما صفر على سي صفر ناقص لوندا أنا بلس، وعندنا لوندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص تساوي سيغما فينال على سي 0 ناقص لوندا أنا بلس. إذا نروحو لعبارة سيغما تي بالتعويض
في عبارة سيجما تي في لحظة تي. هاي تصبح العبارة بالشكل هذا: سيجما تي تساوي لندا أنا بلس سي زيرو زائد لندا اش او موان نعوضوها. لندا اش او موان نعوضوها ولا نعاودو نكتبو العبارة تاع الوحدة هي لندا اش او موان سي زيرو ناقص إكس على في زائد لندا سي 2 اش 3 و2 ناقص في تركيز في إكس على في، العفو، إكس تقدم إكس على في. إذا نعوضو هذه ونعوضو هذه. هاي تصبح العبارة تاع سيجما تي بالشكل هذا: لندا أنا بلس سي زيرو زائد لندا اش او موان نعوضوها بهذا، هاي زائد سيجما زيرو على سي زيرو ناقص لندا أنا بلس في المقدار هذا في سي زيرو ناقص إكس على في، هذه بالنسبة للمقدار هذا، زائد لندا سي 2 اش 3 2 ناقص نعوضوها بما يساويها اللي هي سيجما فينال على سي زيرو ناقص لندا أنا بلس في المقدار إكس على في، إكس على في هذه زايد المقدار اللي نكتبوه هنا، ها كتبناه هنا هاو عوضنا بلندا اش او موان وعوضنا بلندا سي 2 اش 3 و 2 ناقص، يصبح المقدار بالشكل هذا: لندا ان ا بلس سي زيرو زائد سيجما صفر على سي صفر في سي صفر، تروح سي صفر مع تبقى سيجما زيرو، هاي سيجما زيرو ناقص لندا أنا بلس في سي زيرو زائد ولا ناقص، هاي ناقص في الزايدة سيجما زيرو على في هذه في سي زيرو في المقدار إكس، أو إكس على في المقدار هذا هو هذا ناقص لندا أنا بلس في إكس على في، إكس على في المقدار هذا في هذا. نروحو للطرف الثاني: زائد سيجما فينال على سي زيرو في إكس على في، سيجما فينال على سي زيرو في إكس على في ناقص لندا أنا بلس في إكس على في، لا حجم المزيج، حجم المزيج. هنا واش نقدروا نختصروا؟ لندا أنا بلس سي زيرو مع هذه تروح مع هاي راحت، هذه ناقص نفس المقدار. نزيدو نختصروا لندا أنا بلس إكس على في هذه هنا تولي زايد، ناقص مع الناقص هاي تولي زايد، هنا مقدار زايد، ناقص مع الناقص. إذا زايد الطرف هذا مع ناقص الطرف هذه تروح، واش يبقى لنا المقدار هذا اللي هو سيجما تي تساوي سيجما زيرو ناقص سيجما زيرو على في سي زيرو إكس زائد سيجما فينال إكس على سي زيرو في. نقدروا نكتبوها بالشكل هذا: تصبح سيجما تي تساوي سيجما زيرو زائد نزيدو المقدار هذا زائد سيجما فينال إكس على في، سيجما فينال إكس على سي زيرو في ناقص سيجما زيرو إكس على سي زيرو في. هذه كيف نقدروا نكتبوها؟ تصبح بالشكل هذا: سيجما زيرو زائد ما هو العامل المشترك هنا
هو إكس على سي زيرو في، إكس على سي صفر في في، واش يبقى هنا؟ تبقى سيغما فينال ناقص سيغما صفر. نرجعو هادي للطرف الآخر، تصبح سيغما تي ناقص سيغما زيرو، غادي نجيبوها هنا تساوي إكس على سي زيرو في سيغما فينال ناقص سيغما زيرو. حنا من قبل كنا نبحثو على إكس على في، ومنو إكس على في تساوي، نقلو هادي للطرف الآخر يصبح سي زيرو في سيغما تي ناقص سيغما زيرو على سيغما فينال ناقص سيغما صفر، هاو تسمى إكس على في. ولدينا العلاقة من العلاقة السابقة تاع تركيز اش او موان اللي هو سي زيرو ناقص إكس على في. دركا نعوضو هذا إكس على في هنا في العبارة هذه ونوجدو تركيز اش او موان بدلالة سيغما تي وسيغما فينال وسيغما زيرو. هاو نعوض إذا من العلاقة السابقة بالتعويض تولي اش او موان ناقص تساوي سي زيرو ناقص إكس على في. واش هو إكس على في؟ هو هذا ناقص سيغما زيرو اللي هو سي زيرو هنا في سيغما تي ناقص سيغما زيرو على سيغما فينال النهاية ناقص الابتدائية سيغما زيرو. ما هو العامل المشترك هنا بين هادو في زوج؟ هو سي زيرو تركيز الابتدائي. واش يبقى؟ واحد ناقص سيغما تي ناقص سيغما صفر على سيغما فينال ناقص سيغما صفر. نوحدو المقامات، كي نوحدو المقامات إذا نصبح سيغما فينال ناقص سيغما زيرو، ها وحدنا المقامات سيغما فينال ناقص سيغما صفر. هنا تولي ناقص سيغما تي، ناقص مع الناقص تولي زايد سيغما زيرو. نختصرو هادي مع هادي، ناقص سيغما زيرو زايد سيغما زيرو تولي صفر. تبقى لنا هادي كلها مضروبة في سي زيرو تركيز الابتدائي، تركيز الابتدائي. ومنه اش او موان تساوي سي زيرو في سيغما فينال ناقص سيغما تي على سيغما فينال ناقص سيغما زيرو، وتساوي هذه نقدروا نخرجوا عامل مشترك هنا الناقص وتصبح بالعلاقة هذه، تصبح بالعلاقة سي زيرو نقدروا نكتبوها بالشكل هذا سيغما تي ناقص سيغما فينال على سيغما زيرو أو سيغما فينال سيغما زيرو ناقص سيغما فينال الاش ام تركيز الاش ام. هذا بالنسبة للعبارة المطلوبة سي زيرو في سيغما تي ناقص سيغما فينال على سيغما صفر ناقص سيغما فينال. لكن خرجوا ناقص واحد عامل مشترك هنا والناقص هنا، الناقص راه مع الناقص، نهاية تبقى لنا هذه العبارة هذه اللي هي سيغما تي ناقص سيغما فينال على سيغما زيرو ناقص سيغما فينال وهو المطلوب. إذن هذا اش او موان في لحظة زمنية خلال التفاعل. إذن هنا في التمرين هذا هاو عالجنا بعض الصعوبات تاع العلاقات هذه. كاين إشكال كبير هنا عند التلاميذ، معظم التلاميذ يتلقاو صعوبات هنا في البرهان على عبارة المقادير هذه الناقلية ولا تركيز مولي ولا. إذن هنا واش وظفنا؟ إذن هنا وظفنا جدول التقدم. ها وظفنا جدول التقدم، جدول
التقدم. وعبارة الناقلية في الحالة الابتدائية سيغما زيرو في لحظة تي وفي لحظة تي فينال، هذو في ثلاثة وضفناها وجدنا العبارة تاعهم، واستغليناهم في البرهان على تركيز اش او موان بدلالة الناقلية المولية في اللحظة عندما تي يساوي صفر، هذه في لحظة تي، وهذه عندما تي يساوي تي فينال. إذن في البرهان هنا دائما نستعملوا جدول التقدم. جدول التقدم عنده دور كبير هنا في سيرتو في الوحدات تاع الكيمياء هنا تاع النهائي. إذن هذا تمرين أو فيه أفكار مليحة، مازالوا لنا تمارين أخرى إن شاء الله في الوحدة هذه. بالتوفيق إلى الفيديو السابق إن شاء الله، إلى الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.